هل لي بماء يطفي نار قلبي، أو بدواء يذهب لي سقامي، أو بسرور يجلي الهم عني، أو هل بنور يقتل لي ظلامي؟ إني غدوت بدار البعد لا أشعر سوى بمرارة الآلام، ما بين جدراني وظلمة غرفتي جفت دموعي تبددت أحلامي، وكأنني بعد المصيبة صرت في بحر المصائب عائما مترامي. يا لوعة المشتاق لوصل أحبة، يا حرقة المظلوم من ظلامي. قد ذقت بعدكم مرارة حنظل، وغرفت بعدكم شراب السام، وكأني زنديق تعاظم ذنبه فهويت في نهر من الآثام. أواه لو أني بقرب دياركم لأتيت حبوا أو على الأقدام. يا نور عيني، يا صبابة مغرم، يا يوسف الأشواق، يا أنسامي. في قلبي شوق لا يساوى بمثله، وحنين مفجوع لأرض الشام. أنا لست فنانا ولست بشاعر، ولست أتيه بعالم الأوهام، لكنني رجل تقطع قلبه دارت عليه نوائب الأيام. أمست تصاحبه صحيفة دفتر يسقيها من حبر من الآلام، فإن ارتوت أشبعها بمشاعر وقوافي تعلو على الأعلام. فالحزن يصحبني بكل كلمة كالنوح في جمع من الآرام، حتى السطور تألمت من أحرفي، قالت كفى فتكسرت أقلامي.